أصدقائي المشاهدين مساء الخير، مرحبا بكم. كما شفتوا اليوم الرئيس الجزائري عبد المجيد تبون دار مجموعة من تصريحات في الصحافة المحلية على مجموعة من القضايا من بينها المغرب وتونس. اللي كيهمنا في هذا الصدد هو نعرفوا ولا نتسائلوا على هاد التصريحات هذه علاش جات بالضبط في هذه الظرفية هذه وشنو السبب من موراها. هاد التصريحات دارها للصحافة المحلية، أي أنه عيط على التلفزيون المحلي وعلى الصحافة المحلية وهي موجهة للاستهلاك الداخلي. هنا غندير السؤال علاش؟ نظرا لأوضاع الكل كيعرفها، أوضاع داخلية متأزمة، كيحاول الرئيس الجزائري يصنع تصريحات يمشي فيها لأبعد ما يمكن من العاطفة، سواء عاطفة الصداقة والمحبة والاستهلاك يعني ديال هذه الأسطوانة ديال الأخوة التونسية الجزائرية، وبالتالي هو يعني كيصنع ليه واحد البروفيل ديال الرئيس الحامي لتونس القوي، يعني الجزائر القوية الحامية لتونس، وهذا استهلاك داخلي. وكذلك العداوة للمغرب، وهذا كذلك استهلاك داخلي. وبالتالي اللي الكل كيعرفوا هو ان كاين اوضاع متأزمة في الجزائر، كاين حراك مقموع، كاين ظرفية اقتصادية يعني مزرية كيجتازها الجزائر، كاين إقصاء وتهميش ويعني نبذ للجزائر من المحيط ديالها الإقليمي، وبالتالي كتحاول أنها تصنع واحد الأسطوانة ديال الأمجاد الداخلية. اللي سمع الرئيس الجزائري كيهضر على تونس، غادي نبداو بالموضوع ديال تونس. اللي قال على تونس هو أنه أي واحد كيهدد تونس غادي نتصداو ليه، واللي كيهدد تونس كيهددنا. وفي الحقيقة هاد العقيدة العسكرية وهاد طريقة التفكير العسكرية ديال عبد المجيد تبون وديال الناس اللي دايرين به الكبرانات ديال الجزائر طريقة بليدة محدودة. أي أن هو سمع باللي كاين تهديد ضد تونس، كيعتقد بأنه تهديد عسكري، شي حد غيهز عليها السلاح وغيجتاز الأراضي ديالها. في العالم اليوم كاين ما يسمى بالقانون الدولي، كاين كذلك الشرعية الدولية. تونس بلد ذو سيادة، والسيادة ديالو والتاريخ ديالها راه كتفوق الجزائر، والقوة ديال تونس والقدرة ديالها على الإقناع والمستوى ديالها الديمقراطي راه فوق الجزائر وحتى المغرب بمستوى عالي. وبالتالي ما يمكنش ننتظروا من رئيس الدولة متقهقرة راس مالها الجيش باش يدافع على تونس مما تعاني، لأن اللي كتعانيه تونس اليوم واللي كيهدد تونس راه استحكم في الجزائر. الجزائر راه طاحت فيه شحال هذه. اللي كيهدد تونس هو الرجعية، هو أن فصائل ونخب ضمن المجتمع التونسي يتم استقطابها من جهات خارجية لكي تخلق نوع من البلبلة الداخلية ولكي تخلق ظروف سياسية معاكسة للأهداف الديمقراطية للشعب التونسي. وبالتالي اللي كيهدد تونس هو الرجعية، عودة الاستبداد ونمط معين من الخط السياسي اللي عرف الامتداد ديالو في المنطقة. وبالتالي هذا الشيء اللي كيهدد تونس راه هو ديجا خالق الجزائر منذ عشرات السنين وماشي غير دابا. وبالتالي الرئيس الجزائري هاد التسويق ديالو حنا مع تونس الى اخره هو غير تسويق داخلي لإثارة عواطف سواء التوانسة او الجزائريين كذلك اللي انطلت عليهم هذه الحيلة هذه. ما عنده ما يحمي وما عنده ما يقدم لتونس، لأن فاقد الشيء لا يعطيه. تونس عندها حرب من أجل الديمقراطية، والجزائر تقبع في السلم الخلفي للاستبداد وللرجعية، والنظام ديالها عسكري يعني وصل لواحد الدرجة كبيرة ديال الانحطاط. غادي نجيو للمغرب، نفس التفكير ديال دون كيشوت، تصريحات ديال ان الوساطه ما بغيناهاش، وتيرجع للتاريخ تيقول لك باللي الجزائر ملي حصلت على الاستقلال ديالها سنه 1963 هاجمها المغرب وما كانش عندها الجيش وهجموا علينا بالدبابات الى اخره. كيصور الجزائر بانها ضحيه للجلاد اللي هو المغرب، وكيصور كذلك بان المغرب دعم الارهابيين. حنا كنعرفوا حاجه واحده، هو ان بوضياف اللي كان ضحيه ديالكم، ضحيه ديال العسكر، جيتوا ليه وديتوه من المغرب، وان افضل الرجالات ديالكم كانوا من المغرب. اذا هذه الحقيقه للتاريخ. بوتفليقه اصله مغربي، بوضياف كان في القنيطره مغربي، وجيتوا ديتوه وحكم وقتلتوه لان العقيده العسكريه والعصابه العسكريه اللي كتشتغل على الريع ديال التاريخ وكتستهلكوا
واللي دات لهذه المصائب كامله. البلد غني، لان الجزائر اللي كيعرف الجميع هو انها بلد غني عنده ثروات اللي كان بامكانه يصنع واحد التنميه هائله في السنوات الماضيه، يعني في العقود الماضيه، عقود من الهدر، عقود من السياسات الفاشله، عقود من الاستبداد العسكري أعطتنا رئيس بليد في النهاية. هذا أفضل ما لدى الجزائر. ولكن لحسن الحظ الجزائر كذلك فيها شباب، فيها حراك، فيها ناس اللي هما مثقفين، فيها الناس اللي فاهمين هذه الأسطوانة هذه وكيضحكوا على عبد المجيد تبون، لأنه داير بحال هذاك دون كيشوت اللي كيقاتل المروحيات الهوائية. دون كيشوت يقاتل، أو لا تبون يقاتل عدوا وهميا. المغرب ما كيسمعوش وما كيردش على التصريحات ديالو. انتم سديتوا المجال الجوي على المغرب، ومن بعد ردينا عليكم تصريح ديال الخطوط الملكيه الجويه اللي كتقول بانه ما كاين حتى مشكل، كاين 2 رحلات ولا 3 في السيمانه غادي نقلبوهم نمشيو في المتوسط ومريضنا ما عنده باس. اذا المغرب اللي خصكم تعرفوا بان هو عنده مشاكل، عنده ايجابيات، وله ما له وعليه ما عليه. ولكن اللي ما قالوش تبون هو انه كذب واحد الكذبه كبيره ملي قال ان الجزائر لم تتلفظ يوما باي شيء ضد الوحده الترابيه للمغرب. ولكن الجزائر في الواقع من 1974 تحتضن البوليزاريو وجعلت منها دوله وانفقت عليها الملايين من اجل تقسيم المغرب. اذا هذا الشيء اللي عارفه الجميع، وانتم باقين كتسلحوها. والجزائر اليوم العسكر الذي يتحكم في الجزائر يبحث عن الحرب، يريد الحرب باي وسيله، ولكن المغرب ما غاديش يعطيه الفرصه، لان مجموعه من التحرشات اللي كيقوم بها الجيش الجزائري في الحدود المغربيه تقابل بنوع من الصمت، بنوع من الانسحاب. المغرب خدا طريق اخرى اللي هي طريق ديال التنميه، طريق ديال محاوله يعني خلق نموذج ديمقراطي، والمجتمع المغربي في السلم ديالو غادي في واحد الطريق ديال انه يربح هذه القضايا كامله، ماشي بالطريقه العسكريه البليده، وانما بالدبلوماسيه وبالحروب الاقتصاديه وبالتنميه وبروح الديمقراطيه. الحروب اليوم لا تدار بهذيك الطريقه ديال السي تبون، ومع عمر العسكر غادي يحل المشاكل اللي كيعاني منها مجتمع الجزائر. وبالتالي الاسطوانه ديال ان الجزائر تحمي تونس هي مجرد مسرحيه كاريكاتور، لا علاقه، لان الجزائر هي بنفسها تعاني مما بدا يهدد تونس. اصدقائي المشاهدين، كان هذا موقف ديالي، الراي ديالي، القراءه ديالي للتصريحات الكاريكاتوريه ديال الرئيس ديال الجزائر عبد المجيد تبون. الى اللقاء.